السنة الجديدة على الابواب وهيتكرر على مسامعنا كده الكلام اللي بنسمعه من كتير او بنقوله لنفسنا السنة دي هتكون احسن سنة في حياتي. خلينا كده نسأل بعض سؤال، كل واحد كده يسأل نفسه يا ترى قلت الكلام ده كم مرة وفعلا عملت ايه؟ فتعالوا في الفيديو ده نتكلم عن خطوات بسيطة وعملية نقدر بيها ان شاء الله نستقبل السنة الجديدة بشكل مختلف تماما، عشان فعلا السنة ديت ما تبقاش مجرد كلام، تبقى افعال وتغيير حقيقي فعلا. فيلا بينا. اول حاجة محتاج تعملها عشان تستقبل السنة الجديدة 2025 بشكل مختلف تماما هي انك تنظف عقلك وتغير المعتقدات السلبية اللي عندك. ونقرب ده بمثال بسيط، نفترض انك عندك 3 كوبايات، كوباية فيها مية نظيفة وكوباية فيها مية مش نظيفة وكوباية فاضية. وافترض انك عايز تشرب الكوباية او المية النظيفة في الكوباية اللي فيها مية مش نظيفة، فاول حاجة لازم تستخدم الكوباية الفاضية وتصب فيها المية اللي مش نظيفة، وتبدأ كمان تنظف شوية أي شوائب كده كانت موجودة في الكوباية اللي مش نظيفة. وبعدها الكوباية اللي مش نظيفة ديت فضيت وبقت فاضية خلاص، تقدر تصب دلوقتي الكوباية اللي كان فيها مية نظيفة تشربها في الكوباية اللي كانت فيها مية مش نظيفة. الكوباية اللي مش نظيفة ديت بتمثل عقلك مع نهاية السنة، لكن في معتقدات وفي أفكار سلبية وفي حاجات كتير كده زي ما بنقول شوائب وحاجات كتيرة كانت مبوظة دماغك وإنجازات ممكن ما حققتهاش وحاجات كتير جدا كده. فلازم الأول تنظف المعتقدات دي كلها عشان تقدر تبدأ السنة الجديدة فعلا بمعتقدات جديدة إيجابية تقدر بيها تحقق كل أحلامك اللي بتحلم بيها فعلا وتحققها مع بداية السنة الجديدة 2025. طبعا لو اتكلمنا بشكل تفصيلي، المعتقدات السلبيه ديت هي اي حاجه سلبيه بتقولها بينك وبين نفسك، حتى يعني مثلا تقول الفرص مش موجوده، النجاح ده للناس المحظوظين بس هم اللي بينجحوا، بتقول مفيش فرص عمل وغيره من كلمات كتيره، بتقول انا فاشل ومش هقدر اعمل حاجه، بتقول انا بخاف من المستقبل. كل دي معتقدات سلبيه المفروض تغيرها الاول وتستبدلها بمعتقدات ايجابيه. مثلا بدل ما تقول مش هعرف، قول طب ازاي اتعلم واعرف. فلازم اي تفكير سلبي يجي عليك لازم تغيره مباشره لتفكير ايجابي، لانك لازم تعرف ان اي تغيير كبير مش بيحصل مره واحده كده، اي تغيير كبير بيحصل بتغيير صغير جوه دماغنا. لما بتغير التغيير الصغير ده وتراكمه بيؤدي لك التغيير الكبير فعلا يحصل في حياتك. فمع بدايه السنه الجديده كده بطل اي حاجه من الخمس حاجات اللي بيسموه علماء النفس القتله الخمسه، وهم اللوم والنقد والمماطله والشكوى والمقارنه. وكانت معلومه قيمه جدا قراتها في احد الكتب، مش متذكر اسم الكتاب بالتفصيل يعني، بس كان بيقول انك كل لما تبدا تعمل شكوى في حياتك او تشتكي من حاجه في حياتك ابدا حط صبعك كده على رقبتك وكانك بتقتل نفسك. فاي ما تعمل حاجه من الحاجات الخمسه دول زي ما قلنا القتله الخمسه، افتكر انك بتقتل فعلا نفسك. فبطل انك تفكر تفكير سلبي، واي تفكير سلبي اعرف يعني حد صبعك كده واعرف مع اي تفكير سلبي انك فعلا بتقتل نفسك. وعلى طول اي تفكير سلبي زي ما قلنا واتفقنا غيره لتفكير ايجابي. مع بدايه السنه الجديده بطل انك تقول اي حاجه سلبيه لنفسك وعلى طول غيره لتفكير ايجابي. اتفقنا؟ يلا للنقطه اللي بعدها. النقطة التانية هي بعد انك غيرت المعتقدات السلبية اللي عندك لازم دلوقتي تبص حواليك وتشوف مين اكتر ناس بتقضي وقتك معاهم، لان في مقولة بتقول انت متوسط اقرب 5 اشخاص بتقضي وقتك معاهم. فلو اللي حواليك الاشخاص اللي انت بتقضي وقتك معاهم سلبيين بيتكلموا عن مشاكل مفيش اي طموح، طبيعي جدا انك تتأثر بيهم. ما تقولش انا قوي كده ومش هتأثر بيهم، طبيعي جدا انك تتأثر بيهم. فغير البيئة اللي حواليك بحيث يبقوا ناس ايجابيين بيتكلموا عن طموح مش بيتكلموا عن مشاكل، عشان تقدر فعلا تتغير بيهم وتكون البيئة اللي حواليك فعلا بيئة ايجابية. وطبعا حاليا في العصر اللي احنا فيه الناس اللي حواليك دول مش شرط يكونوا ناس مثلا بتقابلهم جسديا، يعني مش شرط انت بتكون بتقابلهم في الشغل او بتقابلهم كده فيس تو فيس زي ما قلنا، لا ممكن الناس دول بتقابلهم على السوشيال ميديا. فشوف انت بتتابع مين على السوشيال ميديا، شوف القنوات اللي انت بتتابعها على السوشيال ميديا. فحاول القنوات اللي هي او الحاجات اللي انت ملهاش لازمه بتتابعها، حاول انت خلاص تلغي متابعتك للحاجات ديت وعلى طول تغير متابعتك لناس ايجابيين ناس ملهمين، تتعلم قصص نجاحهم تشوفهم ازاي بيقضوا يومهم، روتين يومهم بيبقى عامل ازاي، لانك فعلا هتتاثر بالافكار بتاع الناس اللي حواليك. فلازم تغير الناس اللي حواليك والبيئه اللي حواليك تكون بيئه ايجابيه فعلا. تالت نقطه معانا عشان فعلا تقدر تستقبل السنه الجديده بشكل افضل من السنين اللي فاتت، وهو السوشيال ميديا. السوشيال ميديا ممكن تكون افضل اداه ليك او ممكن تكون اسوأ اداه ليك، والسؤال دلوقتي هو انت تتحكم في السوشيال ميديا ولا هي اللي بتتحكم فيك؟ وعشان نقول خطوات عمليه فعلا تقدر فيها انك تتحكم في السوشيال ميديا مش هي اللي تتحكم فيك،
فاول حاجه اسال نفسك سؤال لما تيجي تفتح السوشيال ميديا: ليه وقد ايه؟ ليه يعني انا هفتح السوشيال ميديا عشان ايه؟ انا عايز ايه اصلا؟ حتى لو انت عايز تقضي وقت مثلا ترفيهي او يعني تفصل كده من المذاكره او من الشغل اللي عندك، ده ليه؟ انت قدرت تحدد ليه. بس مهم جدا تحدد السؤال التاني وهو قد ايه. قد ايه يعني قد ايه هقعد؟ حتى لو هقعد مثلا نص ساعه او ساعه او 10 دقائق، فانا اكون عارف او اضبط تايمر معايا، اضبط منبه ان انا 10 دقائق وخلاص هفصل واطلع واشوف الحاجه اللي انا جبتها ولا لا. فلازم احدد اول حاجه ليه وقد ايه. تاني حاجه حدد وقت معين تفتح فيه السوشيال ميديا، وما تخليش السوشيال ميديا تفتحها اول ما تصحى من النوم، لا خليها كده في وقت بعيد عن نومك. ابدا يومك وخطط في بدايه يومك وحاول تنجز في بدايه يومك، وخلي السوشيال ميديا بعيد كده في وقت معين في يومك. فحدد لها وقت معين، ما تبقاش في اي وقت كده في يومك. كمان حاجة مهمة انك تفلتر المحتوى اللي بتتفرج عليه. اي محتوى بتتابعه سلبي فحاول تفلتر المحتوى ده، وانك تتجه لمحتوى ايجابي زي ما قلنا، وخليك الناس اللي بتتابعهم ناس ايجابية ومحتوى ايجابي، عشان ده فعلا هيأثر بيك بالايجاب. وكمان نقطة مهمة عشان انت اللي تتحكم في السوشيال ميديا مش هي تتحكم فيك، انك تستخدمها انك تتعلم. فبدل ما تقعد مثلا وقت كبير قاعد بس بتعمل سكرول كده على السوشيال ميديا، فحاول تدور على فيديوهات تعليمية او حتى كتب مسموعة او اي كورسات، انك فعلا تستغل السوشيال ميديا افضل استغلال. لان السوشيال ميديا ممكن فعلا تكون مصدر قوة ليك بس لو استخدمتها صح. رابع نقطة معانا في الفيديو عشان فعلا تقدر تستقبل السنة الجديدة 2025 احسن استغلال واحسن من السنة اللي فاتت، وهو انك تحط اهدافك. مهم جدا ان يكون عندك هدف. ديبي ويلز بيقول يجب ان يكون لك هدف حتى تجد الدافع الذي يجعلك تنهض من فراشك كل صباح. لازم كده يكون عندك هدف. الهدف ده هو فعلا الطاقة والوقود اللي هيخليك تقوم فعلا من على السرير كل يوم، عشان عندك هدف او عندك اهداف عايز تحققها. وزي ما قلنا قبل كده، مش مهم بس يكون عندك هدف، انما لازم تكون اهدافك بناء على قيمك. يعني ايه قيم؟ اتكلمنا طبعا عن القيم والفرق بين القيم والمبادئ في فيديو هنسيبه لكم طبعا في وصف الفيديو ده، الفرق بين القيم والمبادئ. بس باختصار القيم هي تفضيلات شخصيه، يعني ايه افضل حاجه في حياتك. فمثلا لو الاسره قيمه كبيره عندك او قيمه رقم واحد، فلازم تكون عندك اهداف بتخدم القيمه دي، قيمه الاسره. الصحه عندك قيمه كبيره، فلازم يكون عندك اهداف بتخدم القيمه ديت، وانك مثلا تمارس رياضه، عندك عادات غذائيه صحيه وغير كده من القيم او من الاهداف اللي بتخدم القيمه دي. برضه المال، لو عندك المال قيمه عاليه فلازم يكون عندك اهداف بتخدم القيمه دي. وطبعا لما اتكلمنا باستفاضه في الفيديو ده تقدر ترجع له ازاي تحدد قيمك، واسئله محدده تقدر تسالها لنفسك عشان تقدر توصل فعلا لايه هي القيم في حياتك، وبناء على القيم ده تقدر تحدد اهدافك. وطبعا اتكلمنا عن ده بالتفصيل في اول كتاب صدر لينا وهو كتاب لعبة الحياة. اتكلمنا بالتفصيل ازاي تحدد قيمك، ويعني ايه قيم، وفرق بين القيم والمبادئ، وازاي تحدد اهدافك بناء على قيمك. كل ده بالتفصيل في كتاب لعبة الحياة، ازاي اصلا تحدد اهدافك مش في جانب واحد في حياتك انما في كل جوانب حياتك. والكتاب طبعا هو تجربة عملية، مش مجرد ان الكتاب طبعا حاجات نظرية ممكن نتكلمنا عنها، انما تجربة عملية ومطبقها الحمد لله على نفسي لاكتر من 10 سنين، وقدر الناس كتير يطبقوها. وطبعا في محاضرات قدر ناس كتير انقلها لناس كتير، والحمد لله كانت لها نتائج كبيرة جدا في حياتهم، في التعليم وفي الصحة وفي باقي جوانب حياتهم. فلو عايز تعرف اكتر عن الكتاب تقدر برضو تبعت لنا على الرقم اللي هنسيبه لكم في وصف الفيديو، عشان لو تعرف اكتر عن كتاب لعبة الحياة وازاي تحصل عليه، وازاي فعلا تقدر تطبق الطريقة العملية المبتكرة اللي فيه عشان فعلا تقدر تحدد اهدافك في كل سنة جديدة بل في حياتك كلها. وقبل ما نختم الفيديو، في مقولة مشهورة لأينشتاين بتقول لا يمكنك حل المشكلة بنفس الطريقة اللي كانت سبب في خلق المشكلة دي. فخد السنة الجديدة ان هي فرصة لتغيير طريقة تفكيرك عشان فعلا تقدر تغير حياتك. ما تقولش مثلا كنت بتحققش انجازات قبل كده في حياتك، او في حاجات ما قدرتش تحققها في السنين اللي فاتت وكان نفسك تحققها، فما تجيش تعمل نفس الحاجة وعايز نتيجه مختلفه. هتعمل نفس الحاجه هتجيلك نفس النتيجه. فعشان كده اول حاجه لازم تغير طريقه تفكيرك زي ما قلنا في الاول، تغير معتقداتك السلبيه تخليها معتقدات ايجابيه، عشان فعلا تقدر انك تجيب حلول للمشاكل او لحاجات كانت صعبه في حياتك ما قدرتش تحققها، وتقدر فعلا مع السنه الجديده تبني حلول جديده وتحقق فعلا حياه افضل في السنه الجديده باذن الله. 2025 ممكن تكون فعلا احسن سنه في حياتك لو انت فعلا اخترت كده. عشان كده ابدأ غير معتقدات السلبية، غير بيئتك، اتحكم في السوشيال ميديا، وحدد اهدافك بناء على قيمك. واهم حاجة ما تستناش وتقول هستنى اول يوم في السنة الجديدة يجي وابدأ، لا ابدأ من دلوقتي، ابدأ من اللحظة اللي اتفرجت فيها على الفيديو ده. طبعا شكرا ليك انت اتفرجت على الفيديو للنهاية، فابدأ من اللحظة اللي تتفرج عليها في الفيديو دلوقتي، وحط اهدافك وقيمك عشان لو اول ما السنة الجديدة ان شاء الله
تبدا ويكون لنا عمر تكون فعلا جاهز للتغيير وجاهز على طول انك تطبق الاهداف اللي خططت لها فعلا. طبعا زي ما قلنا هتلاقي ده في كتاب لعبة الحياة، واحاول اشارك معاكم كل سنة، يعني بحاول اعمل الخطة اللي موجودة بالظبط في كتاب لعبة الحياة، لان الكتاب هو بيشرح بالظبط الطريقة اللي نفذتها على مدار الحمد لله اكتر من 10 سنين زي ما قلنا في الفيديو، وكان فعلا لها تأثير كبير. ان الطريقة انها بتبقى حاجة مبنية على حاجة، يعني حاجة عملية، مش مجرد ان انا بقول عايز احقق هدف وخلاص، لا انا حابب احقق هدف او بحط هدف في حياتي، ببدا ان انا اخطط للهدف ده وبحط طريقه ان انا اقيم بها نفسي، وفي نهايه اليوم اقدر اقيم نفسي، في نهايه الاسبوع، في نهايه الشهر، في نهايه السنه اقدر اقيم انا وصلت في ايه في هدفي. وفعلا بتحول حياتك للعبه، عشان كده الكتاب اسمه لعبه الحياه. فحاول اشارك معاكم ان شاء الله الكراسه معايا او السكيدول اللي انا بسطر بيه كل مره السنه الجديده، حاول ان شاء الله اشاره معاكم. ولو حابين اكتر تعرفوا اكتر عن كتاب لعبه الحياه فاكتبوا لنا في التعليقات، وتقدر توصل الكتاب زي ما قلنا من خلال التواصل اللي هتلاقي فيه رقم التواصل، تقدر تتواصل معانا وتوصل للكتاب وتقدر تعرف اكتر عن محتوى الكتاب وازاي الطريقه العمليه تقدر تنفذها في حياتك، عشان فعلا مش تستقبل كل سنه بس، انك تستقبل كل يوم بطاقه جديده. وفعلا مش كل سنه تبقى سنه افضل من السنه اللي فاتت، لا كل يوم يبقى افضل من اليوم اللي فات. هنشوفكم على خير ان شاء الله في فيديوهات جديده، واتمنى يكون الفيديو يعني قدرتوا تستفيدوا منه. ولو عجبك محتوى الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد بينزل على القناة من فيديوهات جديدة فعلا تكون سند ليك في حياتك. فشكرا ليكم ونشوفكم على خير في فيديو جديد. سلام.